لقد رآه الناس والأذى ينوشه من كل جانب، والعزاء الذي كان يجده في عمه أبي طالب وفي زوجه خديجة تولى عنه، فقد ماتا في أيام متقاربة. ومن أراد أن يتصور مبلغ الاضطهاد مدى الحرب التي شنتها قريش على الرسول الأعزل، فحسبه أن يعلم أن أبا لهب نفسه الذي كان ألد خصومه وأعدائه ناء ضميره ذات يوم بما يرى، فأعلن أنه يحمي الرسول ويجيره ويقاوم كل عدوان ينزل به. لكن الرسول رد عليه جواره، لبث شامخا ناهضا متفانيا، لا أحد يدفع عنه الأذى، لأنه لا أحد يجد القدرة على أن يدفع عنه الأذى. حتى أبو بكر العظيم لم يكن يملك إلا أن يبكي. ذهب الرسول يوما إلى الكعبة، وإذ هو يطوف بها وثب إليه أشراف قريش المتربصون به، وأحاطوا به يقولون: أنت الذي تقول في آلهتنا كذا؟ فيجيبهم في هدوء: نعم أنا أقول ذلك. فيأخذون بمجمع ثوبه، وأبو بكر يتوسل إليهم وهو يبكي ويقول: أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله؟ ومن رأى الرسول يوم الطائف رأى من آيات صدقه وتفانيه ما هو به جدير وله أهل. لقد يمم وجهه شطر ثقيف يدعوهم إلى الله الواحد القهار، ألا يكفيه ما يلقاه من عشيرته وأهله؟ وألا يحذره ذلك من أضعاف هذا الأذى حين يجيئه من قوم ليس بينه وبينهم رحم ولا قربة؟ لا، إن العواقب لا تدخل في حسابه بحال. لقد قال له ربه الأعلى: عليك البلاغ. وإنه ليذكر يوم اشتدت عليه سفاهات قومه، فعاد إلى بيته وتدثر آسفا حزينا بفراشه، فإذا صوت السماء يقرع فؤاده، وإذا الوحي يأتيه من فوره ملقيا عليه الأمر الذي ألقاه عليه من قبل يوم الغار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها المدثر قم فأنذر. صدق الله العظيم. هو إذن مبلغ ونذير، وهو إذن رسول لا يبالي بالأذى ولا يبحث عن الراحة، فليذهب إلى الطائف ليبلغ أهله كلمة الله. وهناك أحاط به أشراف البلد، وكانوا أشد لؤما من زملائهم في مكة، فقد أغروا به الأطفال والسفهاء، وتخلوا حتى عن أقدس خصال العربي، وهي إكرام الضيف وحماية المستجير. لقد أطلقوا سفهاءهم وغلمانهم وراء الرسول صلى الله عليه وسلم يقذفونه بالحجارة. هذا الذي عرضت عليه قريش أن تجمع له من المال ما يجعله أغناها، ومن الجاه ما يجعله زعيمها وملكها، فرفض قائلا: إنما أنا عبد الله ورسوله. ها هو ذا في الطائف، وقد آوى إلى بستان يحتمي بحائطه من مطاردة السفهاء، يمناه مبسوطة إلى السماء يدعو بها ربه، ويسراه تدفع عن وجهه الحجارة المقذوفة، وهو يناجي خالقه ومولاه قائلا: إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي، ولكن عافيتك أوسع لي. أجل،
إنه لرسول يعرف كيف يناجي ربه في أدب عظيم، فهو إذ يعلن أنه لا يبالي بالأذى في سبيل الله، يعلن كذلك أنه في أشد الحاجة إلى العافية يمنحها الله. إنه في موقف كهذا لا يتبذخ باحتماله وشجاعته ولا يزهو، فمثل هذا الزهو في هذا الموقف قد يحمل معنى المن على الله، وليس محمد من يخفى عليه ذلك. ومن ثم فإن خير ما يعبر في مثل هذا الموقف عن شجاعته واحتماله هو صوت ضراعته وابتهاله. وهكذا مضى يقول معتذرا إلى ربه ومبتهلا: اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس، يا أرحم الراحمين، أنت رب المستضعفين وأنت ربي، إلى من تكلني؟ إلى بعيد يتجهمني أم إلى عدو ملكته أمري؟ إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي، ولكن عافيتك هي أوسع لي. أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة من أن ينزل بي غضبك أو تحل علي سخطك. لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بك. أي ولاء هذا الذي يحمله الرسول لدعوته، فرد أعزل تواجهه المكائد أينما ولى وسار. ليس هناك من أسباب الحياة الدنيا ما يشد أذره، ثم هو يحمل كل هذا الإصرار، كل ذلك الصمود والولاء. لقد رآه الناس يعود من الطائف إلى مكة لا يائسا ولا مهزوما، بل أكثر ما يكون أملا وبشرا وتفانيا. وإنه لا يعرض نفسه على القبائل، ذاهبا إليها في أحيائها ومواطنها، فيوما عند قبيلة كندة، ويوما عند بني حنيفة، ويوما عند بني عامر، وهكذا قبيلة بعد قبيلة. يقول لهؤلاء جميعا: إني رسول الله إليكم يأمركم أن تعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، وأن تخلعوا ما تعبدون من دونه من هذه الأوثان. وعند منازل القبائل القريبة كان أبو لهب يتبعه قائلا للناس: لا تصدقوه، إنما يدعوكم إلى الضلال. ولقد رأى الناس رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في موقف العسرة هذا يلتمس المؤمنين والنصراء، فيلقاه الجحود والعداوة. رأوه آنذاك يرفض كل مساومة، ويرفض أن يكون للإيمان ثمن من دنيا، حتى لو يكون هذا الثمن مجرد وعد منه بجاه أو سلطان. ففي تلك الأيام اللافحة عرض نفسه على قبيلة بني عامر بن صعصعة، وجلس يحدثهم عن الله ويتلو عليهم كلماته. فسألوه: أرأيت إن نحن بايعناك على أمرك ثم أظهرك الله على من خالفك، أيكون لنا الأمر من بعدك؟ فأجابهم عليه الصلاة والسلام قائلا: الأمر لله يضعه حيث يشاء. عندئذ انفضوا قائلين: لا حاجة لنا بأمرك. وتركهم الرسول صلى الله عليه وسلم باحثا عن المؤمنين الذين لا يشترون بإيمانهم ثمنا قليلا.